السلام عليكم. ما زلنا مع السيسيون برينسيبال 2019 سيكسيون سيونس اكسبيريمونتال، واليوم باش نشوفوا ان شاء الله ليكزرسيس 2. فوالا ليكزرسيس عطاو معاها انكس، دونك تنجم تحط باوز وتخدم ليكزرسيس ولا تيليشارجي لي بروف كامله ونخلي ليان في الديسكريبسيون ونتقابلوا من بعد ان شاء الله. On commence la correction. Voilà, lequel لاحظتوا l'exercice تابع درس les nombres complexes. Donc, la question الأولى هي montrer que a égale à 2 exponentielle i 5 pi sur 12. نعاودوا نكتبوا النومبر كومبلكس بتاعنا. دونك فما بعض الفرص اكيد يلزم يكون واحد قادر على استغلالها. لهنا كي نلاحظ اللي عندي راسين دو 2 سور 2 ونعرفوا اللي هو الكوسينوس والسينوس بتاع بي سور 4، دونك يلزمني نحاول نستغله. نفس الشيء زاد راسين دو 3، احنا لو كان جا عندنا راسين دو 3 سور 2 هذا يعطيني اما كوسينوس بي سور 6 والا سينوس بي سور 3. دونك المعطيات هذه يلزم نتقن استغلالها، معناتها يلزم يكون واحد عنده المهاره في استغلال هالمعطيات هذه، راسين دو 3 سور 2 راسين دو 2 سور 2. دونك على كل احنا باش نعمل ديفلوبمون بالنسبه للنومبر كومبلكس الاول. نفس الشيء زاد لهنا حاجتي بالراسين دو 3 سور 2، دونك خرجنا 2 اون فاكتور بقات راسين دو 3 سور 2 ولهنا بقات 1 دومي. معناتها حاب نثبت صحيح ولا يكفي اني نعمل ديفلوبمون تطلع صحيحه. وين يكون عندي برودوي دي نومبر كومبلكس احسن حاجه نجم نستعملها هي ليكريتور اكسبونونسيال، لا فورم اكسبونونسيال. نعاود نذكركم باللا فورم اكسبونونسيال. كل نومبر كومبلكس يتكتب سو سيت فورم. الار هو شنو هو الموديول والتيتا هو الارغيومون، يتكتب هكا زاده. دونك انا عندي لا فورم هذه توا. مثلا النومبر كومبلكس الاول نلاحظ الموديول ايكال 1 والتيتا اللي هي الارغيومون باش تكون بي سور 4 على خاطر كوسينوس ايكال راسين دو 2 سور 2 والسينوس ايكال راسين دو 2 سور 2. هذه لونجل بي سور 4. بالنسبه للنومبر كومبلكس الثاني كيف ما تلاحظوا الموديول هو 2 والارغيومون شنو هي اللونجل اللي تعطيني الكوسينوس بتاعها راسين دو 3 سور 2 والسينوس 1 دومي هي البي سور 6. دونك اون فا اكرير اوترمون كوم سا. هكا سهلت ياسر الحكايه، على خاطر وين يكون عندي برودوي احسن حاجه نخدم بها هي لا فورم اكسبونونسيال، على عكس اللي سوم ديما لا فورم الجبريك هي احسن حاجه. على كل احنا توا باش نستغلوا قاعده نعرفوها اللي هي كي تكون عندي سيت فورم معناها فما برودوي وعندنا دي زيكسبوزون. هي قاعده هذه من قواعد السنه الثامنه. نجمع لي زيكسبوزون، معناتها انا هذوما الاثنين باش نجمعهم نحط اي اون فاكتور باش تبقى اونتر بارونتيز تيتا وبيتا. دونك فوالا جو في ابليكي سيت فورمول باش نحط بالطبيعه الدو هذا باش يبقى في بقعته، وعندي لي دو زونغل هذوما باش نجمعهم. دونك جو في تروفي بي سور 4 بلس بي سور 6، نوحدوا المقامات باش تعطيني 3 بي سور 12 و 2 بي سور 12، وكي نجمعوا بالطبيعه باش نتحصلوا على النتيجه هذه اللي هو عطيها لي في الكاستيون. الكاستيون الثانيه توا donnez les valeurs exactes de cosinus 11 pi sur 12 et sinus 11 pi sur 12. بون بالطبيعه لازم تكون عندنا شويه دقه الملاحظه. تلاحظ لهنا اللي 11 بي سور 12 وال 5 بي سور 12 يلزم فما بيناتهم رابط اكيد. دونك الرابط هو كان تلاحظوا اللي هو بي سور 2 بيناتهم بي سور 2. نرجع دونك الفالور ا الكومبلكس ا ونعمل له ديفلوبمون بتاعو. دونك فوالا عملنا ديفلوبمون، نزيد نضرب توا في راسين دو 2 سور 2، نحط توا كل بارتي وحدها الريال وحدها والايماجينير وحدها، اي فوالا لو ريزولتا نتاع النومبر كومبلكس ا. نومبر كومبلكس ا عندنا كتابه اخرى زاده اللي هي يعني ليكريتور اكسبونونسيال. هاد خلينا نستغلها على خاطر هي باش تعطيني الكوسينوس والسينوس نتاع 5 بي سور 12. دونك il s'écrit comme ça. on écrit en utilisant الكوسينوس والسينوس. شوفوا واش باش يعطينا. شنو نجم نعمل توا؟ نجم نعمل ايدونتيفيكاسيون، معناتها البارتي ريال هذه باش تكون ايكال ا 7 بارتي ريال، والبارتي ايماجينير باش تكون زاده مساويه للبارتي ايماجينير هذه. نعمل ان بتي سيستيم ونحطوهم. ما حاجتيش انا بدو كوسينوس، حاجتي بكوسينوس برك. دونك باش نقسم على 2، كي نقسموا هذه على 2 باش تولي في الدينوميناتور 4 اوكم الاربعه فيهم 2 باش تولي الاربعه فيهم 4. اي فوالا لو ريزولتا. بون انا توا باش نرجع ل 11 بي سور 12 و 5 بي سور 12 نشوف شنو هي العلاقه اللي بيناتهم. دونك اون 11 بي سور 12 ايكال 5 بي سور 12 بلس 6 بي سور 12 اللي هي تنجم تكون بي سور 2 بعد ما نعملوا عمليه الاختزال. اش معناه الكلام هذا؟ معناه الكوسينوس 11 بي سور 12 والسينوس 11 بي سور 12 نجم نكتبهم سو سيت فورم 5 بي سور 12 بلس بي سور 2، ونفس الشيء بالنسبه للسينوس.
لهنا باش نستغل القاعده شفناها في الدوزيام اني اللي هي اذا عندك كوسينوس الفا بلس بي سور 2 تنجم تعوضها بموان سينوس الفا، والسينوس تعوضه بالكوسينوس. دونك جو في رومبلاسي ايسي، يعني في عوض كوسينوس الفا، الالفا هي 5 بي سور 12 هنا باش نحط موان سينوس الفا. دونك شوفوا كيفاش باش تكون موان سينوس 5 بي سور 12. وبالنسبه للسينوس تعطيني كوسينوس 5 بي سور 12. دونك شفتوا لهنا نجم توا بسهوله تامه نتحصل على كوسينوس 11 بي سور 12 على خاطر انا موان سينوس 5 بي سور 12 نجم نطلعوا من البارتي الاولى اللي خدمناها. فوالا سينوس 5 بي سور 12 سي راسين دو 6 سور 4 بلس راسين دو 6 سور راسين دو 2 سور 4 حاجتي بسيني موان. دونك هذه باش نضربها بسيني موان باش تعطيني موان راسين دو 6 سور 4 موان راسين دو 2 سور 4. نفس الشيء بالنسبه للثانيه، ما تبقى الثانيه ما فيهاش سيني موان باش نحط نفس الفالور اللي موجوده لهنا. Et voilà, on a répondu à la question. La question petite a, vérifier que a puissance 4 égale 8, entre parenthèses, 1 moins i racine de 3. Donc, on a donné a, voilà a, la forme exponentielle. Donc, a puissance 4, احنا تفهمنا على حاجة وين تكون عندي دي برودوي نستعمل لا فورم اكسبونونسيال، تكون عندي جمع طرح نستعمل لا فورم الجبريك. دونك لهنا يعتبر برودوي على خاطر عندي بويسونس، نحط لها بويسونس 4 الكريتور هذه. نعاود نذكركم قاعده في القوى قريناها في السنه الثامنه اللي هي كي تكون عندك زوز اعداد اونتر بارونتيز الكلها قوه ان، كل واحد منهم باش يكون قوه ان، هذه تخليني نجم نكتب 2 قوه 4 والاو اي 5 بي سور 12 الكلها قوه 4. كالعاده قاعده اخرى في القوى كي تكون عندي قوه يعني قوه وقوه اخرى خارج البارونتيز هذه نعمل البرودوي بتاع لي دو بويسونس. دونك لهنا عندي قوه في البارتي الثانيه، يعني باش نضرب لي دو بويسونس في بعضهم. الكات كي نضربوها في 5 بي سور 12 باش نضرب 4 فوا 5 دونك سا دون 20 بي سور 12 اي فوالا لو ريزولتا. نكمل بيان سور لهنا عندي دو بويسونس 4 سي 16. نكمل بالطبيعه الخدمه بتاعي، نعمل عمليه اختزال بالنسبه ل 20 بي سور 12 نختزله ب 4، 20 على 4 تعطي 5 و12 على 4 تعطي 3. دونك نحب نثبت انا النومبر كومبلكس هذا اللي لارغيومون نتاعو 5 بي سور 3 يتكتب بيان سور سو سيت فورم كوسينوس 5 بي سور 3 بلس اي سينوس 5 بي سور 3. نمشي للسيركل تريغونومتريك باش ما نغلطش. انا ننصحكم وين تكون عندك ها 5 بي البي سور 3 والبي سور 6 راهم يغلطوا، معظم التلامذه يغلطوا فيهم. ما خسرت حتى شيء كي تحط بحذاك سيركل تريغونومتريك وتحط لي فالور هذوما. البي سور 3 هي 60 درجه والبي سور سي اس هي 30 درجه، يعني واحده كبيره واحده صغيره يشبهوا لبعضهم برشا في الكوسينوس والسينوس. ما خسرنا حتى شيء كي نعملوا فيجور كيف هكا على البرويون. تو انا عندي 5 بي سور 3 فوالا هذه بي سور 3 دونك 2 بي سور 3 3 بي سور 3 4 بي سور 3 5 بي سور 3 هي بالضبط الموان بي سور 3. وما خسرت شيء كي تكون الرؤيه واضحه ونزيد نحمي روحي في الباك ما نغلطش. دونك فوالا 5 بي سور 3 وين باش تكون. نلاحظوا اللي هما عندهم نفس الكوسينوس البي سور 3 و 5 بي سور 3 اللي هو الان دومي. وبالنسبه للسينوس باش يكون لوبوزي دو بي سور 3. بيان سور اذا البي سور 3 السينوس بتاعو راسين دو 3 سور 2 موان راسين دو 3 سور 2 بالنسبه للسينوس 5 بي سور 3. وهكا نكون مطمئن على النتائج بتاعي. عملنا 8 فوا 2 يعني حطيت الدو لهنا بالعاني علاش باش نعمل لك السامبليفيكاسيون بالنسبه للدو اللي في المقام. احنا عندنا 5 بي سور 3 كوسينوس تاعها هي 1 دومي فوا 2 دونك تعطينا 1 اي فوالا لو ريزولتا اللي هو طالبه في الكاستيون. Petit b maintenant, on déduire les solutions de l'équation. كلمة on déduire راهي هذه تفرض عليك الاستنتاج. on déduire يعني استنتج بالعربي. Donc z puissance 4 égale à a puissance 4 هذه égale à a puissance 4. نرجع نذكركم بالريزوليسيون دون سي. وقت اللي تكون عندي z puissance 4 ولا puissance 10 ولا مهما كانت البويسونس راهو على قد البويسونس على قد اللي سوليسيون. يعني مثلا لهنا عندي 4 سوليسيون على خاطر عندي z puissance 4. هات نخدموا الاكزرسيس هذا احنا بيان سور باش نزيد نوضح هذه الكتيبه هذه. نستغل الساعه اول حاجه الموديول z puissance 4 والA puissance 4 عندهم نفس الموديول سي ان ريال بوزيتيف. دونك نجم نخرج puissance 4 لبرا
ونجم نتعدى طول الزاد والا عندهم نفس الموديول. دونك احنا شفنا اللي الا ايكال 2 او اي 5 بي سور 12 وهذا هو بطبيعه الديدكسيون باش نحاول نستغل الا بيان سور. الموديول بتاعه ايكال 2 والارغيومون ايكال 5 بي سور 12 هنا باش نستغلوه. احنا توا تحصلنا على الموديول دو زاد. نتعدى توا كيفاش باش نشوف الارغيومون دو زاد. الفارق يعني بالنسبه لدو نومبر كومبلكس كي يكونوا متساويين راهو لي زارغيومون متساويين افيك ان نومبر دو تور. معناها هكا دو كا بي هذه يلزم في كل مره نزيدها، على خاطر كان ما نزيدهاش باش تطلع يعني باش تطلع لي نتائج غلطه من بعد. حاجه اخرى زاده الارغيومون واللوغاريتم النيبيريان عندهم نفس البروبريتي. اذا عندك زاد بويسونس 4 نجم تهبط الكات لبرا وتحط 4 ارغيومون دو زاد وتتخلص من البويسونس. دونك ها باش نشوفوها هذه فوالا. شوف كيفاش تكتبت هذه بروبريتي بيان سور نقراوها في الكور. نفس الشيء زاد بالنسبه لا بويسونس 4 وتبقى بالطبيعه كدو كا بي هذيك حاجتنا بها. علاش حاجتنا بها؟ شوفوا توا باش نقسم على 4 على خاطر حاجتي بارغيومون دو زاد يلزم نقسم على 4. دونك هذه قسمنا على 4 وتخلصنا منها الكات، لكن هذه باش تبقى لي دو كا بي سور 4. هذه اللي باش تعمل الفارق بين لي زونغل. وفي الاخر نجم نتحصل على بلوزيور سوليسيون على السيركل. على كل احنا عندنا ارغيومون دو ا هو 5 بي سور 12 هات نعوضو وبالطبيعه لهنا صارت عمليه اختزال باثنين عطات كا بي سور 2. هاكا تشوفوا الفارق ديما بيناتهم هو ان نومبر دو دونغل دروا، يعني عدد بتاع زوايا قائمه اللي بيناتهم. كا هو عدد صحيح بيان سور. دونك لي ريزولتا بالنسبه للارغيومون دو زاد شنو باش يكونوا 4 ريزولتا. نبدا بالكا ايكال 0 حتى الكا ايكال 3 اي فوالا لي زارغيومون دو نومبر كومبلكس زد. دونك ال 23 هذه بي سور 12 نجم نكتبوها اوترومون، نجم نكتبوها موان بي سور 12 اي فوالا لي سوليسيون كيفاش باش يتكتبوا. دونك لي سوليسيون نكتب الموديول اللي هي موديول دو ا اللي هي 2 واللي زارغيومون هما لي زارغيومون الاربعه هذوما. الكاستيون بيتي سي مانتنون عطانا انكس فيه روبير اورتونورمي وعطانا سيركل تريغونومتريك. شنو هي السيركل تريغونومتريك؟ سي ان سيركل دو ريون 1 حط عليها النقطه هاش دافيكس او اي بي سور 12 بيان سور لهنا الموديول ايكال 1 واللونغل هي بي سور 12 وحبنا نحطوا لي سوليسيون اللي تحصلنا عليهم في السؤال السابق. فوالا لي سوليسيون. لاحظوا لهنا بيان سور لي سوليسيون بتاعنا الموديول بتاعهم ايكال 2 واللونغل اول انجل 5 بي سور 12 11 بي سور 12 ايتترا وعندنا هنا موان بي سور 12. نجم بالطبيعه نستغل البي سور 12 وهذاك علاش هو عطينا النقطه هاش باش انت تعرف كيفاش تحط الموان بي سور 12. دونك يكفي بالطبيعه مادام عندي موديول ايكال 2 يلزم نرد بالي السيركل راه مش هذه باش يكون عليها لي سوليسيون تاعي، لا باش يكونوا على سيركل اخرى. دونك سيركل دو ريون 2. من بعد نقيس لونغل انا البي سور 12 نجم حتى نستغل البركار ونعمل من الجهه الاخرى اللوطه النيجاتيف. فوالا ان شاء الله يعجبكم البركار بتاعي ونسطر اللونغل موان بي سور 12. توا نجمت نتحصل على السوليسيون الاولى هي تقاطع بين الدروات هذه والسيركل هذه على خاطر باش تعطيني الموديول ايكال 2 واللونغل ايكال موان بي سور 12. وهكا بالطبيعه بينها وبين السوليسيون اللي من بعدها بي سور 2 بي سور 2 بي سور 2 ايتترا نجم بالطبيعه نسطر البيربونديكولير ونحط لي 4 سوليسيون. نرد بالي توا من لي زونغل هنا مش هذه خاطر الاولى مش هذه 5 بي سور 12 ها هي 5 بي سور 12 نسميها A1 باغ اكزومبل والاخرى نسميها A2 والاخرى A3 A4 اي فوالا جي مي تو لي سوليسيون سور لانكس. فوالا توا كملنا ليكزامان. توا من باب الامانه يلزمني نعطيكم ميثود اخرى بلو سامبل على خاطر يلزم واحد يتقن استغلال الفرص كيف ما تحدثنا في البدايه. انا وقت اللي نشوف ليكواسيون تاعي زاد بويسونس 4 ايكال ا بويسونس 4 وقت اللي نحصل عليه نفس البويسونس هذه نجم نستغلها لصالحي. يعني نجم نكتب في البدايه باغ اكزومبل او كاري زاد كاري لو تو كاري ايكال ا كاري لو تو كاري وهي فرص نستغلها وين نرى فما زوز اعداد او كاري متساويين يما كل الاعداد هذوكم باش يكونوا متساويين ولا متقابلين ils sont égaux ou opposés معناتها باش يكونوا زاد كاري ايكال ا كاري ولا زاد كاري ايكال موان ا كاري. الموا هذه نجم نكتبها اي او كاري وندخل اي في وسط البارونتيز مع الكاري تولي اي ا لو تو او كاري.
تعاودت نفس الحكايه بتاع الكاري، عندي زد كاري يقال ا كاري، الاعداد يما متساويه ولا متقابله الزد والا، ونفس الشيء زاد لهنا الزد كاري يقال اي ا كاري، معناتها الزد والاي ا اما متساويين ولا متقابلين. تو ولا عندي 4 سوليسيون، وهذو هما 4 سوليسيون اللي احنا كنا نتحدثوا عليهم. ايش يكفي تعمل انت تو؟ يكفي انك تعوض الا بالفالور بتاعها اللي هي 2 اي 5 بي سور 12، ها هي الا. تو وقت اللي يعطيني زاد يقال هذه هي السوليسيون الاولى، والاخرى بالطبيعه موانزا. اللي كان نشوف الموانزا شنو هي الموانزا؟ هي هذه، ها هي الموانزا. و اي معناها الا زدتها اونغل بي سور 2 هذه، ولهنا موا اي معناتها الان نقصت منها اونغل بي سور 2، وهكا تتحط لي 4 سوليسيون بسهوله تامه. بالطبيعه بعد ما نكتبوهم لي سوليسيون هذوما سو سيت فورم. نرى ليكزرسيس هذا سهل. كملنا لا ريزوليسيون دو ليكزرسيس نيميرو 2. ان شاء الله الفيديو الجاي باش يكون على ليكزرسيس اللي من بعده.